بذكر وقت كنا بالضيعة نحن عنا جبين مي، داقين جبين، وعندنا كنا نعمل خضرة ونبيع مي وعاملين مسبح للمي. والله نقص المي لأنه غالي، ما عم نحسن نتصرف فيها بطول. هالسطلين بدنا نغسل فيه كل هالخسيل، يعني كل هالخسيل بدنا نغسله بهالسطلين.